أزول، مساء الخير عليكم، نتمنى تكونوا بألف خير. اليوم في برنامج تعلم تيفيناغ الجزء السادس ندير واحد المراجعة نشوفوا شنو. Alphabet Tifinagh، تمازيغ يا شجاع، بالخطوط والأصوات مع أكاديمية التراث. هذا حرف ينطق ياء وهو حرف الألف. هذا حرف ينطق ياء وهو نواصلوا في البداية مع واحد التذكير صغير، الحروف اللي شفناهم. هذا الحرف ديال الألف ياء أ، حرف ب ب ياب، حرف ج ياج ياج، وهذا حرف يد، حرف ياض، هذا حرف يي اللي قلنا كي كيفصل ما بين ثلاثة ديال الحروف متشابهة، الفاء حرف يف ياك ياكو، وهذا حرف ياه حرف الهاء، هذا حرف الحاء ياح. اليوم غادي نزيدو واحد جوج ديال الحروف فقط. اليوم غادي نزيدو واحد الحرف اللي هو الياء ي ي، اللي هو يتكتب بحال سيغما بحال او تقريبا، ولكن داير بحال هكا، ها ها ها، على ام درتها جنب هادولو d'accord، donc c'est comme ça M بالمقلوب، درت هكا M ولكن بالمقلوب. نعاودو نكتبو هاد الحرف وهو شنو؟ هو ال Y، يعني بحال تقول ي، حرف الياء. بعده هو اخر حرف نشوفوه هو حرف الجيم. حرف الجيم هو I بالفرنسي، اللاتيني عندنا هكا هو الحرف ديال ياج، حرف الجيم. نعاودو donc شنو شفنا دابا؟ شفنا هذا حرف الياء اللي هو Y، وهذا I اللي هو حرف J J، حرف J وحرف Y I. نعاودو نشوفو الحروف كاملين بزاف وننتهي واحد المرة تكون شوية مختصرة. donc هذا الحرف الأول هو أ ولا ياء، حرف يب، حرف موراه ياغو، والثاني عندنا ياغو، après عندنا يد ياض، après ياض كاين يي، وكاين après يي عندنا يف أو يك ياكو، après ياكو كاين. خصنا نحاولو نذكروهم كما هما بحال l'alphabet français A B C D. هذا الها، après الها كاين الحا، بحال اللي بغيت تعقل نقول ياه ياح يع يخ، هاك تعقل على هاد الجملة هادي راك حفظتها. يا هي الها ياه ياح، قلنا ياع و يخ اللي هي X عندهاش نقوبة. après ياخ شفنا القاف، القاف قلنا هو بحال القاف ولكن بالمقلوب، كيكون هكا مربع مسدود بحال هكا. كنتو تخيلوا عنده جوج نقطات، تخيلوها غيتبان لكم قاف في ال miroir، هو راه ما عندوش جوج نقطات. نزيدو الحروف ديال هاد النهار هما حرف I I يعني Y ولا I، وعندنا حرف J، حرف الجيم ياج، هذا هو. عاودو نحطهم. Alphabet Tifinagh، تمازيغ يا شجاع، بالخطوط والأصوات مع أكاديمية التراث.